حسن في البراعم فهو منسوب إليك يا حبيبي يا محمد ربنا صلى عليه وصل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. لما نظرت إلى أنواره سطعت وضعت من خيفته كفي على بصري خوفا على بصري من حسن صورته فلست أنظره إلا على قدري. مولاي صل وسلم دائما خير الخلق كلهم. يا ربي صل علي يا ربي صل علي يا ربي صل علي صلوات الله عليه يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق فهيم. فهيم.